انتهزوا فرصة الأيام فإنها لا تطول، ولا تفسدوها عليكم وعلى شركاء الحياة ومن حولكم بالشقاق والجفاء والنزاع حول أتفه الأسباب، واملأوا عيونكم من وجوه الأحباب والأعزاء فلعلكم لا ترونهم بعد حين. وارتفعوا فوق الصغائر والدنايا والسفاسف لتجعلوا من رحلة العمر إبحارا سعيدا في بحر السلام، فغدا سوف تصل السفينة إلى مرفأها الأخير ويفترق الركاب. من حق كل إنسان أن يرعى حزنه الخاص لفترة كافية، لكنه من واجبه أيضا تجاه نفسه وتجاه الحياة ألا تكون هذه الفترة أبدية ولا أطول مما ينبغي، لأن نهر الحياة لا بد أن يجري رغم كل الأحزان في طريقه المرسوم، ولأن ما كان حزنا بالأمس ينبغي له أن يكون سلاما بعد حين. حين تجيء النهاية فإنه من الأكرم لنا ألا نطيل فيها، وألا نحاول افتعال الأسباب للمماطلة في انتهائها بلا طائل، فالنهاية الحاسمة هي دائما أفضل ختام لكل تجربة إنسانية استوفت فصولها ولم يبق لإنهائها إلا إسدال الستار عليها. ذلك أنه إذا كانت التجربة خاطئة ومؤلمة من الأصل، فإن الإسراع بوضع النهاية لها يقلل من مضاعفاتها وآلامها، ويعيننا على تحجيم خسائرها والاستفادة الأسرع بدروسها. أما إذا كانت التجربة صحيحة لكنها واجهت ظروفا غير مواتية فرضت عليها الفشل والانتهاء، فإن الإسراع أيضا بإنهائها يحفظ لنا ذكرياتها الطيبة ورموزها الجميلة بغير أن تشوهها مساومات وخلافات الختام في النهايات غير الحاسمة. وهكذا ففي كل الظروف فإن النهاية الحاسمة الكريمة بلا مراوغة ولا مماطلة ولا توقف أمام الصغائر هي أنبل النهايات دائما وأكثرها ترفعا عن الدنايا. أما النهايات المفتوحة للجدل والعناد وتفاقم الخلافات هي دائما أسوأ ختام لكل تجربة إنسانية، سعيدة كانت أم شقية.